علاش كتمشي عند مول الفراشه؟ السلام عليكم. بشحال هادي؟ ما فيهاش هذيك ديال الودنين ديال الكيت، باقي ما فيهاش الودنين. السوق الجاي ان شاء الله الودنين ديالها ونبيعها لخويا. واخا. و هادي بشحال هادي؟ هذيك 100. 100. هاك بسم الله. شنو هي هادي؟ 100 و100 درهم ماشي 100 ريال. اعطيني 100 شقفة نبيع لك طيب واري. شريف، هادي راه غليتيها عليا، ما عرفتهاش اصلا ليش كتصلح. سلعتي هادي يا شريف ومربيها على فراشتي. دابا ما علينا شريف، ما علينا. ليش كتصلح؟ ايه وتصلح لك شحال من حاجة هذيك. هي شنو هي هاد الحاجة؟ وانت غا خدمها صاحبي، راه تصلح لك شحال من حاجة هذيك. دور السوق كامل والله لا لقيتي بحالها. ولا ياش غنخدمها؟ لا ياش هذيك تخدمها ما عرفتش فيش كان ما شكون لا ياش تخدم لك ماشي هذيك تخدم ل خدمتينا خويا معاك، خدمتينا، خدمت انا بقى تخدم هي. راه خويا ديك راه شي هذيك مازال اخويا باغا تكمل قرايتها، مازال ما غتخدمش دابا صافي.